لما تلمس اخوك الصغير. محمد محمد ولك حمودي ليش بتعيط يا عمري؟ عملت له ساعة بضرب فيه دفعني يا اما والله كذاب، والله رميت عليه بس بكت الفايق عشان يرد. ولك انت شو بدك تعمل باخوك؟ ولك شو بدك تعمل فيه عاها؟ ولا تخليه مريض نفسي من ورا ضربته تنمرك؟ ضرب شو تنمر شو؟ حسبي الله فيك يا احمد، شكيتك لواحد احد. لا اله الا الله.